أول تجربة ذكاء اصطناعي تتنبأ بمستقبلك المالي ظهرت مؤخرا، وتعتمد على تحليل كميات هائلة من البيانات الشخصية، تاريخك الائتماني، إنفاقك، وحتى سلوكك على وسائل التواصل الاجتماعي. الذكاء الاصطناعي بيستخدم خوارزميات معقدة عشان يتوقع دخلك المستقبلي، مدخراتك، وحتى قدرتك على سداد القروض. التجربة لسهم في مراحلها الأولى، وما فيش ضمان لدقتها بنسبة 100%، لكنها بتمثل قفزة كبيرة في مجال التخطيط المالي. البعض بيشوفها أداة قوية تساعد الناس على اتخاذ قرارات مالية أفضل، بينما البعض الآخر قلق بشأن الخصوصية وإمكانية استخدامها للتمييز. الجدل دائر حوالين مدى أخلاقية الاعتماد على الذكاء الاصطناعي في قرارات مصيرية زيادة. تخيل أنك ترفض وظيفة عشان الذكاء الاصطناعي قيلك أنك هتنجح أكثر في مكان تاني. لسه فيه أسئلة كتير محتاجة إجابات، لكن المؤكد أن الذكاء الاصطناعي غير قواعد اللعبة، وهنشوف تطبيقات أذكى وأدق في المستقبل القريب. التجربة دي بدأت سنة 2023.